الفطور ديال النهار 14 رمضان اختي، مريقه شعبية بلديه. وانا خليت لك اختي هنا الدجاج. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي عندك اللحم entier، راه انت شوفي راه ما زرق ما والو، راه غير الضو ما كاينش مزيان. ها انت باش تاكدي راه ما زرقش يا البنات، راه اذن حيت كليت. المهم اختي ودرت هاد salade de fruits. شوفي ما نكذبش عليك اختي، نقول لك اللي كاين. هاد الحسوه ديال البارح، شي البارح داكشي اللي شاركتو معاك اختي، بقات لي الحسوه. انا كون ما نديرش الحسوه دابا، حيت هاد البطاطا تبارك الله راه كتشبع، ودايره فيها حتى البسباس، البسباس بقى ليا لتحت بحال شوية تفرتت ليا صراحة، ما نكذبش عليك. صافي اختي ديك تماك salade de fruits. عاود هنايا الله يجعل البركة. هادشي اختي هو اللي كناكلوه. قلت لك هاد la soupe، هاد الحسوه هادي ما كنتش كاع نديرها، غير بقات ليا ديال البارح. انا درت البارح، درت غير زلافه لواحد وما تكلت شي بالمرة. انا الحسوه الحسوه الا المهم اي حسوه، يا الا ولا الشوفان ولا البلبوله، كندير اختي كمية محدودة، حيت دغيا كطيب ما كتشدش الوقت. علاش ندير كمية كثيره؟ فهمتيني؟ كندير غير الكمية اللي غادي نستهلكوها. ايوا اختي هادشي اللي كاين، الله يجعل البركة والله يحضر البركه. واكيد هاد الخبيز يلاه عجنته ديال الدار اختي زوين.